قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدًا وكرامًا، قدموا للرب مجدًا لإسمه، اسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه إله المجد أرعان، الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم، صوت الرب يحطم الأرض. الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، ومثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفرة، الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغبان، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الآبان، الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. هللويا. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني، يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجب. رتلوا للرب يا جميع قدسيه، واعترفوا لذكر قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه. وفي الصباح السرور، أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الظهر. يا رب بمسرة أعطيت جمال قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا إليك يا رب أصرخ، وإلى إلهي أتضرع أية منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مزحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك.
رب في كل وقت وفي كل حين تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي يسمع الودعاء فيفرحون. عظموا الرب معي لنرفع اسمه جميعا. طلبت إلى الرب فاستجابني ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. طوبى للإنسان المتكين عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه. فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا. أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير. اطلب السلام واتبعها. فإن عيني الرب على الصديقين وأذني مصغيتان إلى طلباتهم. وجه الرب ضد صانع الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم. ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحك القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطاة بشرهم ومبغض الصديقون يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميعا متكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه
على سرير وجعه إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا كنت يا رب ارحمني اشفي نفسي لأني قد أخطأت إليك. أعدائي تقولوا علي شرا متى يموت ويبادى اسمه الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء وقلبه يدمر له شرا ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي قالوا ألا يعود الراكض أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم بهذا علمت أنك هويتني لأن عدوي لن يصار بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الأبد. مبارك الرب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد يكون. احكمني يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. يا رب نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقتي عدوي؟ أرسل نورك وحقا فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك فأدخل إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك يا رب بالكسارى يا الله إلهي. لماذا أنت حزينة يا نفسي ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي. باض قلبي بكلام صالح إني أخبر الملك بأفعالي لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر
وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الظهر، تقلت سيفك على فخذك أيها القوي جلالك وجمالك، استله وإن جاح وأملك من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون، كرسيك يا الله إلى دهر الدهور، قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إلهك بزيت البهجة أفضل من رفقاء المر والميعة والسليخة طيب ثيابك، من قصور العاجة التي أبهجتك بنات الملوك في تكريمك، قامت الملكة عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي أذنك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك، لأنه هو ربك وله تسجدين، وله تسجد بنات صورة بالهدايا، وترجى وجه أغنياء شعوب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملة بأطراف موشاة بالذهب، مزينة بأشكال كثيرة. تدخل إلى الملك عذارى في إسرها، جميع قارباتها إليه يقدمنا، يبلغنا بفرح وابتهاج، يدخلنا إلى هيكل الملك ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك، تقيمهم رؤساء على سائر الأرض، ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل. من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الظهر وإلى ظهر قوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار
الأنهار تفرح مدينة الله. لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها، فلا تتزعزع يعين الله وجهها. اضطربت الأمم وماجت الممالك، أبدي صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض. الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قصيهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، ارتفع بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هللويا. يا جميع الأمم صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا، اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوم. رتلوا لإلهنا، رتلوا، رتلوا لملكنا، رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم، لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسيه المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. هللويا. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شخطوا من سائر أعدائي،
ابعدوا عني يا جميع فاعلي الاسم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها. هللويا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر، تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الظهر. المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمارا
بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. مسكنك ومن يحل في جبل قدسك. السالك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء، الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأبد. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب هو نصيب مراسي وكأسي، أنت الذي ترد إلي مراسي. حبال مساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن مراسي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي. تقدمت
رأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. يحدث بمجد الله، والفلك يخبر بعمل يديه، يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام، لا تسمع أصواتهم في كل الأرض. خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم، جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره، يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال، فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد، خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان، شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي، فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطيئة عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي،
يا إلهي عليك توكلت، فلا تغسني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي، لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي، وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجلي صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي، لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها، نفسه في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتسب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا، أحزان قلبي قد كسرت. أخرجني من شدائدي، انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائدي. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش
فلن يخاف قلبي. وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي، سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلتي ذبيحة التهليل، أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عن عبدك. قل لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. هللويا. يا الله إلهي إليك أبكر، لأن نفسي عطشات إليك، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك وقتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحيني ككلمتك، أخبرت بطرقك فاستجب لي، علمني حقوقك وطريق عدلك فهمني. فألهبوا في عجائبك، ذبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك.
طريق الظلم أبعد عني، وبناموسك ارحمني. إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهادتك يا رب فلا تخزني، في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين. فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي. اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم. أردد عيني لئلا تعاين الأباطيل، وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك، وانزع عني العار الذي حذرت منه، فإن أحكامك حلوة. ها قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدل. المجد لك يا محب البشر. لتأتي علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك، فأجيب معايري بكلمة، لأني اتكلت على أقوالك. لا تنزع من فمي قول الحق، لأني توكلت على أحكامك وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني لوصاياك ابتغيت، وتكلمت بشهادتك قدام الملوك ولم أخزى. ولهبت بوصاياك التي أحببتها جدا، ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا، وتأملت فرائضا. كلامك الذي جعلتني عليه أتكل، هذا الذي عزاني في مزلتي، لأن قولك أحياني أن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية. أما أنا فعن ناموسك لم أمل. تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر فتعزيت. الكآبة ملكت
الفتنِ من أجل الخطأ الذين تركونا موسى. حقوقك كانت لي مزامير في موضع غربتي، ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك. هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. نصيبي أنت يا رب، فقلت أن أحفظ وصاياك. تراضيت وجهك بكل قلبي فارحمني كقولك. تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهادتك. أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصاياك. ربطات الخطاط التفتت علي، أما شريعتك فلم أنساها. في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك. شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحافظين وصاياك. من رحمتك يا رب امتلأت الأرض، فعلمني عدلا. خيرا صنعت مع عبدك يا رب حسب قولك، صلاحا وأدبا ومعرفة علمني. لأني قد صدقت وصاياك قبل أن أذلل، أنا تكسلت والآن حفظت كلامك. صالحون أنت يا رب، فبصلاحك علمني حقوقك. كسر علي ظلم المتكبرين، وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك. تجبنا مثل اللبن قلوبهم، وأنا لهجت بناموسك. خير لي أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من ألوف ذهب وفضة. يداك صنعتان وجبلتان، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة وبحق أذللتني. فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك لتأتي لي رأفتك فأحيا، لأن ناموسك هو درسي. فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع، علي ظلمان
وأنا كنت مسابرا على وصاياك ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك، وليصر قلبي بلا عيب في عدلك لكي لا أغزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت، كلت عيناي من النظر إلى أقوالك قائلتين متى تعزيني. صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى، كم هي أيام عبدك متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني. تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزيان، ولكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني، كادوا يفنونني من الأرض، أما أنا فلم أترك وصاياك. حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات فمك. يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل حقك. أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت، لأن كل الأشياء متعبدة لك. ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مذلتي. إلى الدهر لا أنسى وصاياك، لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأن وصاياك طلبت. إياي أنتظر الخطاة ليهلكوني، ولشهادتك فهمت. لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني. فهمت لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ. فهمت
لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد لأنك وضعت لي ناموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي من وصاياك تفطنت لهذا أبغضت كل طرق الظلم لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر. مصباح لرجلي كلامك ونور لسبيلي حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك تزللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك تعهدات فمي باركها يا رب وأحكامك علمني نفسي في يدك كل حين وناموسك لم أنسى أخفى لي الخطاط فخان ولم أضل عن وصاياك ورست شهادتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجلي المكافآت. المجد لك يا محب البشر. لمتجاوز الناموس أبغضت ولناموسك أحببت لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا إلهي عضدني حسب قولك فأحيا ولا تخيبوا رجائي أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاط الأرض فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي لأني من أحكامك جازعت. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني
كل عبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوز علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك، اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك، إنه وقت يعمل فيه للرب لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر، لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. عجيبة هي شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. إعلان أقوالك ينير لي، ويفهم الأطفال الصغار. فتحت فمي واكتسبت لي روحك، لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتي كقولك، فلا يتسلطوا علي أي اسم. أنقذني من ظلم الناس فأحفظوا وصاياك. أضيء بوجهك على عبدك وعلمني حقوقك. غاصة عيناي في مجاري المياه، لأنهم لم يحفظوا ناموسا. وقضاؤك مستقيم، أوصيت كثيرا بالعدل والحق للذين هم شهادتك. غيرة بيتك أكلتني، لأن أعدائي نسوا وصاياك. ممحصوا قولك جدا وعبدك أحبه. صغير أنا ومرزول وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد، وكلامك حق هو. ضيق وشدة أدركاني، ووصاياك هي درسي. عادلة هي شهادتك إلى الأبد، فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب، إني أبتغي حقوقك. صرخت إليك فخلصني لأحفظ شهادتك. تقدمت قبل الصبح وصرخت، وعلى كلامك توكلت. سبقت عيناي
وقت السحر لألهجوا في جميع أقوالك. فأسمع صوتي يا رب كرحمتك، وبحسب أحكامك أحيني، أقترب بالإسم للذين يطردونني، وعن ناموسك ابتعدوا. قريب أنت يا رب وكل وصاياك حق هي، منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسستها. انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني، من أجل كلامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطى، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب فإني أحببت وصاياك، وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبد كل أحكامي عدلك.